Application دايرة بالباله في ميريكان ودارت مشاكل ما بين les couples. مش اي واحد يقدر يتيليشارجيها، فيها مخصصة غير للبنات. ف3 شهور الاخرى تهاكات اكثر من ثلاثة المرات وتسربوا بزاف ديال الحوايج. فشكون من ورا هاد ال app؟ وعلاش مخصصينها غير الدريات بوحدهم؟ وعلاش هاد l'application ولا السلاح كتستعمل ضد الدراري؟ هادشي اللي غنشوفو في هاد الفيديو. شتي الحاجة قولها. القضية بدات 2023 مع واحد سميتو سينكوك، فين شاف مو كتغاليري باش تصاحب اونلاين، وفي كل مرة كانت كطيح في الكذابه واللي عندهم سوابق. فمرضي الوالدين قال علاش ما نسالش على الوالدة باش تلقى فارس الاحلام ديالها ونصيب application فين يمكن البنات يتعاودوا ويشاركوا التجارب ديالهم مع الدراري ويحضروا بعضياتهم. تلونسات l'application، وباش تقيد خاصك تفيريفي l'identité ديالك ب la carte و سيلفي. وعقلوا على هاد ال détail مزيان حتى غنرجعوا ليه من بعد. Les publications و les échanges بيناتهم كيكونوا anonymes، فالدريات كياخذوا راحتهم وكيعاودوا القصص ديالهم مع الدراري، وكيحطوا تصاور ديال الدراري يتلاقاو معاهم، وكيسولوا بيناتهم شكون فيكم خرج مع هذا، واش هو ولا ماشي هو، واش هو عنده سوابق، واش فوتوشوب، واش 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 واش. وما بين les options اللي كاينين في هاد l'application هي ان الدريات يمكن لهم يقلبوا ب les images، بحال l'option اللي كاينه في جوجل، دير Google Images. فالدريه كدير التصويره ديالك وكتشوف واش كاين شي وحده هضرات عليك. و l'option هربانه هي ال système ديال les flags. فمثلا عندك بزاف ديال les green flags فراك ولد الناس، عندك بزاف ديال les red flags راك évite. فشوية بشوية 2025 ولات l'application number 1 في ال App Store ديال الامريكان، ف 4.6 مليون دريه كتستعمل app يوميا، كيستعملوها اكثر من Google Maps، لدرجة انه لو كيبغيو يخرجوا مع date كيتشيكيو l'application. في شهر 6 2025 ولا viral في تيك توك فيديوهات ديال الدريات اللي كيبينوا l'application وكيضحكوا زعما على ال red flag ديال الدراري بيناتهم، وهادشي جاب millions of views. فما كثرش ما هضروا عليه. ولات فيه liste d'attente ديال اكثر من 900 الف دريه. وهادشي كري واحد l'effet ديال ال FOMO اللي زاد من الشهرة ديال l'application. فتخيل انت جاي لل date والدريه عارفه عليك فاش خدام، شنو عزيك في الماكله، وحتى شحال من سنتيمتر عندك. فمن les commentaires اللي تسربوا: هذا جيعان، ما تخرجوش معاه، هذا كيجي لابس نفس التيشيرت لل date، وهذا ناقص سنتيمتر. وهادشي كامل خرج لل public حيت l'application تهاكات ثلاث المرات في ال3 شهور اللي فاتوا. في hack الاول تسربات 13000 carte nationale وتصاور سيلفي باش كيديروا ال vérification، وكثر من 50000 capture d'écran ديال les posts، les messages. وهادشي حيت كانوا مخبين هاد les données في serveur بلا mot de passe، بلا حتى تشفير باش يحميو ال data. وال hack الثاني تسربات منه 1,100,000 DMs ديال المواضيع اللي كيتناقشوا وسط l'application، بحال الخيانة الزوجيه، بحال الاجهاض، و des scandales اللي فيهم سميه ديال الناس معروفين. وهادشي ولا كيتباع في جروبات ديال تيليجرام ولا في les sites ديال dark web. وثالث hack حتى هو تسربات منو ال data على ال users وتصاور، من détails ما كاينش بزاف. فهاد l'application بدات بهدف انها تعاون الدريات وتحميهم من الرجال الخطيرين، ولكن الواقع بين انها ولات بلاصة ولاو كيعيروا الرجال على ابسط حاجه، وبعض المرات بلا سبب. فغير شي وحده تفرقات مع شي واحد كتحط عليه تهمه بلا preuve، بلا fact checking و anonyme من الفوق، يعني كلشي يمكن ليه يقول اللي بغى يقول. فالشي كله مقبول وخا يكون اهانه ولا احتقار الرجال، تحت شعار السلام للدريات فوق كلشي. فهذه هي l'histoire. فإلا كنت كملت الفيديو حتى لهنا، قول لي في الكومنتات شنو الايموجي اللي كيمثل هاد l'application. نتلاقاو في فيديو جاي.